الصباح، القهوة العصر تانيت. وتتناولوه هكذا، soit تاكلوه هكذا وحدو، ولا ديروا له شوكولا، ولا ديروا له la confiture كيما درت له دركا. يعني ديروا كيما تحبوا. انا فضلت ندير شوية برك تاع la confiture ونزيد شوية تاع زبيب، وساعات ناكلوه هكذاك، يعني ما نزيد له والو. ودراري على بالي يحبوا بالشوكولا، تقدروا ديروا لهم بالشوكولا. كيما تاني تقدروا ال brioche هذا تحشيوه من الاول كي تكوروا هذوك les boules، ديروا لهم الداخل شوية تاع شوكولا وغلقوهم وحطوهم يطيبوا. كانت هذه وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وتجربوها وتفرحوا بها وليداتكم وعائلتكم. وفي الاخير ما بقى لي غير نقولكم الى الملتقى بحول الله، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.